تخيل إنك تكون معندكش قوة خارقة وبتتمنى إنك تحمي أختك لأن مامتك وباباك ميتين، وفي يوم بتكسب مهارة بتخليك لما بتسلم على حد بتنسى قدرته، ومن اليوم ده بتقرر إنك تكون ملك القدرات. ودي بقى حكاية تيان ملك القدرات. بس قبل ما نبدأ ما تنساش تصلي على النبي وتشترك في القناة. عايزين نوصل 2000 مشترك قبل نهاية السنة. أنا عارف إنها حاجة شبه مستحيلة بس مش مستحيل عليكم، عارفكم رجالة وهتعملوها. ويلا بينا نبدأ. بتبدأ حكايتنا بنشوف وحش في المدينة وبيكون شخص واقف وبيتجه للوحش والكل بيجري، ومرة واحدة بيصرخ وبيكون بيتألم وبيصحى تيان من النوم وبيكون ده حلم. وبيقول إن من 100 سنة كان في غزو فضائي وأدى إلى ظهور الوحوش الفضائية إيقاظ القوة الخارقة لبعض من البشر، والقوة دي مدمرة. وبتخبط أخته بيشوف قوته على الجهاز وبيقول للجهاز إنه معندهوش قوة خارقة، وبيقول إنه إزاي هيحمي أخته. وبتدخل أخته بتسأله عن اللي طلعله وبيكذب زي كل مرة وبيقول لها الموهبة الممتازة، وبتفرح وبيقول إن هيبقى أكيد في يوم من الأيام محارب قوي. وبتمشي أخته وبيشوف في لوحة البيانات إن قوة أخته نادرة، وبتمسك إيده وبتقول له يلا نروح ناكل. وبتقول له اللوحة إنه يقدر ينسخ قدرتها، وبيقول إنه يقدر ينسخ أي مهارة، وبيكون مصدوم وبيقول إن نسخ المهارة دي قدرة قوية ولكن مش هينفع يستخدم أخته علشان يجرب، وبيرفض طبعا وبيقول إن أبوه وأمه ميتين. وبعد كده بينزل للشارع وبيدور على أي حد يكون عنده مهارات قوية، ولكن بيلاقي إن كل دول عندهم قدرات أي كلام. وبيقول إن يقدر يقدم على أي أكاديمية، وبيروح الأكاديمية ل5 وبيروح للمعلم بتاعهم وبيدربهم، وبيكون التدريب صعب خالص وبيقع واحد من صعوبة التدريب. وبيقول إن التكثيف أثناء الإعصار وإن في أمل إنه يبقى محارب. وبيقول تيان إزاي حصل كده، التدريب مش مكثف ولا حاجة وإن ده علشان قوته قليلة. وبيقول المعلم إنهم أسوأ طلاب دربهم وإنهم المفروض يتعلموا من تشينج دوينج. وبيقول تيان هي دي الفرصة. وبعد كده بيبقى تيان بيمشي مع صاحبه وبيسأله عن تشينج وبيقول له إنه تلميذ المعلم وبقى محارب في نص الشهر، وبيوريله التوقيع بتاعه. وبيوصل تشينج وبيروح لتيان وبيقول عادي تسلم عليا، وبيسلم عليه وبيكون نسخ القوة بنجاح. وبعد مرور أيام بيكون نسخ شوية مهارات قوية، وبتقوله لوحة البيانات إنه ممكن يدمج كل المهارات، وبيوافق وبيدمجها وبيحس بوجع في قلبه. وبيقول إن دمج المهارات مؤلم جدا، وبيعرف إنه يقدر ينسخ المهارات بعد 30 يوم. وبيقول إنه عايز يكون ملك المهارات. وبعد كده بيكون ماشي في الشارع وفجأة بيظهر ذئب من وراه وبيقتل الأب وبيهرب الناس، وتيان بيجري بسرعة وبينقذ البنت. ومرة واحدة بينط راجل من السماء وبيقاتل الذئب، وبيقول لتيان أنت احمي البنت وأنا هتعامل مع الذئب. وفي النهاية بيقدر يقتله ولكن بيرجع تاني وبيكون بقوة أكبر، والذئب بيهرب والبنت بتضربه بالسهم وبيفتكوه مات. وبيرجع تاني وبيكلم الراجل تيان وبيقول له اهرب انت والبنت. وبيقول تيان إن هي دي فرصته وبيجري عليه وبيضربه وبينسخ مهارته بنجاح، وبيقعد يضرب فيه وبيموت. وبيقول إن تم نسخ مهارة الوحش الشرس. وبيقول الراجل لما تبقى محارب تعالى لفريقنا، وبيقول له ماشي. وبعد كده بيكون قاعد وبيقول إن لو عايز يحمي اللي بيحبهم لازم يبقى أقوى وإنه يقاتل لحد لما يموت. وبيدمج كل المهارات وبيبقى بيتوجع وأعصاب إيده وجعاه قوي، وبيقول إن ده مؤلم جدا. وبيكون كل جسمه بيتطور وعظام رجله بتتكسر، وبيقول ان ممكن يكون فشل. وتاني يوم بيصحى من النوم وبيكون اتطور وبقى قوي جدا، وبيشوف رجله وبيقول ان جسمه بقى خفيف جدا. وبتقول له لوحة المعلومات على المهارات الجديدة، وبيقول ان تم نسخ المهارة بنجاح. وبيجرب مهاراته الجديدة وبيكون سريع جدا زي الذئب لدرجة انه يقدر يمسك ورقة الشجر قبل ما تقع على الارض. وبعد كده بيقابل صاحبه وبيقول له انت محارب، فبيقول له ايوه. فبيقول له لو عايز تزيد من قدرتك بسرعه يبقى لازم تشرب من دماء الوحش. وبيقول له ان تحسن احسن منه لانه شرب من ماء الوحش، وبينصدم لان دم الوحش ليها تاثير كبير. وبيقول ان اكيد دم الوحش اللي قتله ده يعتبر كنز. وبيقول له صاحبه ان ليه طريقه علشان يحصل على دماء الوحش، وبيقول له ازاي. فبيقول له ان القاده والاداره العليا فتحت منطقه بريه خارج المدينه وهي معموله علشان الاكاديميات ال5 علشان التجارب، وان جائزة التجارب دماء الوحش. وبيقول انه هيروح، فبيقول له انه ينضم لفريقه، فبيقول له انه اسف وانه هيساعده المرة الجاية. وبيمشي وتاني يوم بيروح علشان يسجل، فبيضحك وبيرمي الورقة في وشه وبيكون مكتوب على الورقة عقد حياة او موت، وده معناه انهم ملهمش دعوة لا حصل له اي حاجة. وبيقول له لو عايز تشارك لازم توافق على العقد، وبيوقع. وتاني يوم في مكان التجربة بيكون الكل مجتمع وبيبص واحد على تيان وبيقول في ناس من الأكاديمية ال5
هي دي مدرسة الزبالة، إنها تتجرأ على المشاركة في الاختبار ده. وبيقول للحارس بتاعه إنهم كلهم ما كانوا أكتر ضعف، ده كان أفضل ليهم. وبيقول التاني إن ممكن يتم اصطيادهم من حد قوي، وبيدخل واحد تاني وبيقول إنه هيقتله، وبيتحدوا الاتنين بعض. وبيسأل تيان عليه، فبيقول له صاحبه إنه اسمه لي يوان تشينج، أقوى سياف في الأكاديمية التانية، ولكن اتهزم مرة من مو شعوبي. وبيستغل تيان الفرصة وبيقول إنه مشجع ليه، وبيسلم عليه، وبيتم نسخ المهارة بنجاح. وبيبدأ الاختبار وبتتفتح البوابات وكله بيدخل. ويوان تشينج بيودع تيان وبيدخل، وتيان بسرعة البرق الجبارة بيتحرك وبيجرب قوة يوان تشينج، وبيقدر يقطع بالسيف ورق الشجر اللي صعب حد يقطعه، وكمان الأشجار، وكله ده بس لما بيمسك السيف حرفيا قوة جبارة. وبيقتل وحش كبير، وبعد كده بنشوف صاحبه وهو متحاصر من شوية وحوش، وبيشوف تيان وبيقول هو ده اللي أنا عايزه، وبيستخدم مهارة السحر وبيقتله، وبيقول له اديلي كل النقاط. وبيروح للذئب التانيين بمهارة الذئب اللي عنده، واللي بتخليه عنده مخالب قوية جدا وسرعة جبارة، وبيستخدم مهارة السيف اللي اكتسبها وبيقتل الأربع ذئاب، وبينصدم صاحبه منه ومن قوته، وبيديله صاحبه كل النقاط، وبيقول له إنه مش مهتم، وإنه تخلى عنها، وإنه سعيد إنه عاش، وإنه أصحابه أصيبوا بجروح خطيرة، وإنه هيطلعهم، وإنه خايف على نفسه. ولسه كان هيمشي قال له إن في وحش في المنطقة مزيف في أعماق الغابة، وإنه سمع ناس من أكاديمية فيرست إن في وحش قوي، وبيتقال إنه وصل لمستوى الوحوش الإقليمية الزائفة بتصل قيمتها إلى 500 نقطة. وبيفرح تيان وبيقول له قولي عليها، وبيشاور له عليها، وبينطلق لأقصى سرعة ليها، وبيوصل بيلاقي طلاب كتير ميتين على الأرض، وبيسمع صوت انفجار كبير وبينطلق بسرعة كبيرة، وبنشوف مو شعوبي بيقاتل الوحش، وفي الآخر بيقتله وبيحصل على 500 نقطة. ومرة واحدة بيرجع الوحش تاني وبيكتشف إنه وحش حقيقي مش مزيف ب1000 نقطة، وبيهرب وبيجوا وراه، وبيتحرك تيان عليه بأقصى سرعة، وبيوصل وبيكون محدش لسه جه، وبيهجم عليه ولكن بيصد ضربته وبيضربه، وبيكتشف إنه يقدر يشوفه مع سرعته الكبيرة، وبيستخدم السهم وبيضربه في عينه، وبيستخدم السيف وبيقسمه نصين، وبياخد عين الوحش النادرة اللي تساوي 1000 نقطة، وكمان بياخد شوية من دمه في الإزازة بتاعته، وبيمشي وبيجي مو وبيقول من اللي جرى إن ياخد 1000 نقطة مني. وبعد كده بنشوف تيان وهو بيشرب دم الوحش، وبيروح ليوان تشينج وبيكون جمع 195 نقطة، وبيقول الطلاب إنه جامد، وبيجي مو بيستهزأ بيه وبيقول 195 بس، وبيفتح الشنطة وبتقول له البنت بتاعة تحديد النقاط إنه جمع 427، وبينصدم الكل. وبيدخل تيان في الوقت ده وبيقول له اسكت يا حبيبي، وبيوري لها العين، وبيكون جمع 1163 نقطة وفاز بالمركز الأول. وبيفرح كله، بيقول له مو إنه اللص جه، وبيقول مو مين هو الأقوى، وبيقول تيان إنها مسابقة علشان يتعرفوا، وإنه طالما هو فاضي فهو هيمشي معاه، وبيقول له مو إنه مثير للاهتمام. وبس كده، ده كان ملخص الجزء الأول من حكاية تيان. ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة، عايزين نوصل 2000 مشترك قبل نهاية السنة. هو حلم شبه مستحيل بس مش مستحيل عليكم رجالة، وتقدروا تعملوها واكتر كمان. وما تنسوش تصلوا على النبي محمد، اللهم صل وسلم وبارك عليه. وانتظرونا في الجزء الثاني من حكاية تيان، وسلام.